الخير، كيصبحتوا هانيين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. لقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. كي دايرين اموركم؟ هانيه، كلشي مزيان. لقيتوني هذا مهم غير النهار الثاني. اليوم غادي نرجع بحالتي ان شاء الله للدار. عرفتوا واحد الشتا، واحد الشتا، واحد الشتا كاينه في طنجه، تبارك الله ما شاء الله، والله القسم واحد الشتيوه راه ما نقول لكمش واحد الشتيوه كيفاش دايره، غزاله كتحمق. حنا في سلا ما عندناش، يلا طاحت غير شوية وحبسات. هنايا كاينه الشتا والله الا. ايوا المهم الحمد لله بعدا الحمد لله رجعت اختي ولقات la valise، جابتها. كانوا فيها حوايجي، كانت فيها هاد اللبسه النيت اللي لابسه دابا. اما كوراني صورت لكم la vidéo الثاني بنفس اللبسه والله القسم. ايوا المهم حنا واقفين في واحد القنت، الطوموبيله غدوز، وقيله غادي دوز مزيره، ندوز كيفاش يدير يدوز، وقيله لا صافي وقف. المهم لقيتوني دابا نتسناها تمشي تقضي واحد الغرض بالزربه وغادي تجي باش ان شاء الله نمشي ندير دويره في المصلى. ما مشيتش للمصلى كاع هاد المره، ما مشيتش للمصلى وانا ضروري خاصني نمشي ليه ندير دويره ونمشي عند لوستي نهز شي حاجات تمايا وندي ليها شي حاجات صافي، من تما ديني la gare ان شاء الله. اتو راجلي دار لي الطياره، اجي اجي النهار الاول سيري، وملي سيريت رجعي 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 رجعي، الدار خاويه، رجعي مقناطين، رجعي ما داكشي. ايوا قلت ليه ميمتي والله القسم تا قلت زعما راه شنو شنو، والله الا دار لي الطياره. ايوا المهم غنمشيو دابا نديرو هكا واحد الدويره، واخا كاينه الشتا ولكن كيعجبني انا نخرج في الشتا. الا ما كانوش الوليدات معليش ماشي مشكل، كتكون الخريجه هكا كدوز زوينه. ايوا صافي، والله ما عرفت واش ناخذ شي sac، حيت انا صراحة السيكان كاينين زوينين و les prix raisonnables. هذا كنت خديته من هنايا، كنت خديته ب 100 درهم كيحمق. ما عرفتش واش ناخذ sac، غنشوف على حسب ال budget. الا هكا لقيت الامور ميسرة ناخذو، غنكون ساليت جليليبات العيد وغنكون ساليت غنكون زعما ساليت كلشي، بقات ليا غير يبقى ليا غير هكا صبيبات ولا شي حاجة هذاك من بعد. عرفتو دابا هذا دايرة ال fond de teint وتقاص ليا هذا هنا وكيبان بحال موسخ، راه ما كنحملش راسي. المهم البنات انا غادي دابا غادي نخليكم باش ما نطولش عليكم في الهضرة، وهانتوما معايا، هانتوما معايا، وهانتوما معايا. يلا الغزالات ديالي. قولي صافي. معاكم يحسب ويا يخافوا ادير projet وتنجح، يا قلبهم مفتيح ما يبغوكش تترفح. شوفوا على جو كيفاش داير، واحد الشتيوه كتحمق ديال البنات، البديه ديال المصلى ياكي. ما العشاق. ها. هي. البديه ديال المصلى، هي البديه، غزال الجو كيحمق والله ما سخيت. ساعة البارح واليوم غادي نرجع بحالتي ما سخيتش صراحه. طنجه في الشتاء زوينه، في الصيف زوينه، في الربيع زوينه، العام كامل زوينه. عندهم مازوت غير 13 و 99، حنا عندنا ب 14، 14 فاصلة، حنا 14 فاصلة، حنا 13 99. او الحديد كيفاش داير، شي حديد عمري شفتو في شي قنت، شفتو غير هنا كيدوخ محنزز، كتلقاي كيشوف فيك محنزز. شي هادو اللي دايزين دابا، لا تتبان شي وحده ونوريها لكم. ايوا المهم احنا نديرو دويره هنايا في المصلى، ايوا وموراها نتوكل على الله نمشي بحالتي للدار. شوفوا التوابات هنايا، هي عندهم داك les morceaux ديال البيتزا مع البريوات، هادو بريوات ديال الحوت مع المورسويات ديال البيتزا، واحد البيتزا شي شكل فهاديك ديك الصقيله اللي سميتها كاينه في المصلى. ها انايا وصلت la gare ديال اكدال، حتى هنايا كاينه الشتا ولكن ما كاينش هذاك البرد اللي كاين في الشمال. شوفوا شوفوا هاتو ملي كطيح الشتا كيولي الجو غزال، ويلاه المغرب واحد الجو غزال. المهم دابا غادي نهبط باش نمشيو ان شاء الله للدار. عرفتي غنوصل غنبدل عليا غندوش غنعس، ما غنسول لا في ماكله لا حتى حاجة، vraiment عييت ديال بصح والله. عرفتوا البنات هنايا. المهم دابا بيدمان غنجمع، بيدمان غنجمع، غادي نوريكم غير السقاطه. جاد الله ماما السقاطه، ماما السقاطه، جبت لهم غير شي حاجة خفيفة حتى ارتاح ان شاء الله غدا ونوريكم التوابات اللي خديت. المهم لقيتوني انا دابا يلاه دخلت للدار، ما لقيتش الدراري، لقيتهم خرجوا مع باهم للجامع. ايوا ما حدهم ما كاينينش حدايا يتلفوني. غادي نوريكم، خديت هاد بيمو، هذا البنات فيه المذاق ديال القرفه، غزال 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 غزال. هذا راه ما كاينش، ما غاديش تلقاوه، كاين غير عند الناس اللي كيجيبوا السلعة ديال السبته، غتلقاوه عنده، كيحمق. ما نكذبش عليكم، الثمن والله ما عقلت بالضبط شحال خديت كلشي وخلصت شحال هذا بالضبط، ما بقيتش عاقله. مهم وشوفوا راه ما خديتش شي حاجه، راه غير هذا وهذا الشكلاط وهادي والكيتشوب والمايونيز وهاد الحلوة وهاد بيباس وماروخه ب قريب 200 درهم، 100 وكذا و90 درهم. هاد السقاطه الاخرى هادي لا. المهم خديت هذا وخديت لهم هاد الزريعه هادي بيباس هادي، وخديت لهم هاد بيبا هادي كتعجبني انا صراحه، كوطاخي كتعجبني انا، خديت كبيرة واخا انا ممنوع عليا الزريعه وداكشي كاع اللي فيه ليدام، ولكن ما عندي ما ندير ضروري. ها هما هادي البنات la trousse، هادي لقيت لوستي موجداها ليا، راكم عارفين ديما كنقول لكم كتجمع ليا les crèmes وكتجمع ليا داكشي اللي يخطيها عليا والله القاسم صراحه. ها هي جمعت ليا هنايا كاع داكشي اللي غنحتاجو، هذا اللي فيه ال collagène anti-âge، السيروم هذا فيشي حتى هو، هاد فيشي غزاله. هنايا هاد الشامبوان هذا anti-pelliculaire، هذا ضد القشرة صراحه. جمعت ليا هنايا الغسول. مهم واللي عجبني اكثر هو هاد ال trousse هادي، مشيت لقيتها مخبعه وموجداها ليا. ايوا وخديت هاد الشوكولا هذا، واخا كاين هنايا كناخذو ماشي بحال هذا الدار لي خطير، وكاين واحد اخر كنت جابتو لهم ماما المرة اللي فاتت، فيه وحده كحلة وحده بيضة، كاين ما بنينش ماشي بحال هذا، هذا بنين. خديت لهم جوج ماروخه باقي عندي، واخا راها باقي عندي. خديت هادي الحليوات هادو باكيه، هاد الكيتشوب والمايونيز حتى هما ديال السبته، راني بقيت كنغلف باش ما يطلقوش. هذا طوماط ماشي طوماطين كيتشوب بالصباليونيه. المهم خديت هذا انا حيت شوفوا انا ما مشيتش على هذا الشيء، انا مشيت على الثوب وداكشي التكشيطه والثوب الجلابه والثوب القفطان وداكشي اللي غادي نصاوب ان شاء الله، على وديت داكشي مشيت. ها هو كالفي غزال هذا حتى هو. خديت هذا، خديت السمن 5 كيلو، واحد السيد تمايا كيديروا غزال هنا، كناخذ نهار الجمعة كنحتاجو، كناخذ 10 دراهم كيعطيني قطيره، معلقه كبيره، معلقه والله القسم الا معلقه كبيره، 120 درهم الكيلو. خديت نص كيلو ب 60 درهم. هنا السينيال هذا ما خديتوش، لوستي مسكينه لقيتها حتى هو دايرة في هاد la trousse، وهنا لقيتها دايرة ليهم جمعه سقاطه للدراري. شوفوا انا ما كنعرفش نشري السقاط، بحق الله ما كنعرف نشريها، هي وعجوزتي خطيرين خبيرين في السقاطه. دابا انا راه مشيت دخلت للحانوت ما عرفتش، خديت هذا الشيء، جاد الله قال لي ماما السقاطه السقاطه، انا عند بالي هذه هي السقاطه، وهو راه ما تتعجبوش هاد السقاطه، راه ها هي السقاطه، هذه هي السقاطه. هذا الشيء انا ما كنعرفش نشري. خدات ليهم هادي هادو، هنا شنو هنا باطا، هادو هاد اللعيبات، هادي حتى هي فيها السيجار ما عرفت شنو هاد الشيء. هنا الزريعه عاوتاني، هادي، هنايا هاد الشوكولا هادو. مهم انا هاد السقاطه هادي ما كنعرفش نشريها والله ما كنعرف، هي تبارك الله عليها هي وعجوزتي كيعرفوا يشريو هاد الشيء. هادي ما عرفت شنو هو هاد الشيء. المهم هما كيعجبوهم هاد الشيء. انا جاية وتيقول لي ماما شوفي عندك تنساي السقاطه اللي شراتها لي عمتي. وهنا الحليوات، والله هذه هي اللي جابت لهم. دابا هما ولادي عندهم هذه هي السقاطه، هذه هي السقاطه، هذه عندهم ماشي سقاطه، ولكن انا اللي عندي هذه السقاطه بحال هاد الجرميات وهادشي كيعجبني ناكلهم بالليل. ايوا المهم هذا ما كان، غدا ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم التوابات اللي جبت وهادشي اللي كاين. غير ارتاحت مهلوكه في المود ديال النعاس. يلا خليكم معايا تتكملوا معايا الفيديو.